نمشي l'exercice 3 ديال لي فيكتور اي ترانسلاسيون او اف جي اش ان بارالوغرام. الله يرضي عليكم ردوا البال، راه كاين اللي كيدير او اف ويجي يدير هنا جي وهنا اش. ماشي هاد ليكزارسيس، يا اما دير او اف جي اش بالترتيب. علاش غنقص؟ واش البارالوغرام غادي هاك؟ يا اما ندير هاك ولا حتى الا بغيت دير هنا او اف جي اش ماشي مشكل، المهم ما تمشيش حتى لهنا وتنقز لهنا عاد تكمل. دونك هذا خطا كيضرب لك التمرين كامل في الزيرو. او اف جي ان parallélogramme, on considère T la translation qui transforme F en I. هذه كنرمزوا ليها مثلا بهكا تي اف اي، يعني كتحول اف الى اي. مزيان. الا جيت نديرها في لا فيغور اف اي، يعني من اف ل اي، ها هي هادي واخا ما رسمتهاش مزيان. هذه هي لا ترانسلاسيون. قال لك ديتيرميني، ماشي قال لك كونستروير. تيقول لك كونستروير عاد رسم. هنا غير قال لك شنا هي ليماج دو اي باغ لا ترانسلاسيون تي. لا ترانسلاسيون تي هي هادي نيت، عوض ما يبقاو يكتب لك باش لا كيسيون الاولى، عوض ما يقول لك ديتيرمين ليماج دو بوين اي باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم اف اون اي، كل مره يقول لك الجمله راه من الاول قال لك ودي تي. هاد تي هادي راه هي لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم اف اون اي، يعني وقت ما شفتي تي راه كتعني اف اون اي. دونك ديتيرميني ليماج دو اي، اف مشات لاي، اي فين غتكون ليماج ديالها؟ هي اش. يعني حتى لا جوستيفيكاسيون اشنو غادي ندير؟ ديك لا كيسيون 1 لا جوستيفيكاسيون شنو غادي ندير؟ اون ا اف اي، حيت اي هو لو سونتر، يعني لو فيكتور اف اي كيساوي اي اش. دونك l'image de I par la translation T par T, حتى نسمينها T et H. صافي هنا جاوبت على لا كيسيون. كنمشي لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 قال لي كونستروير حيت هنا الله يرضي عليكم راه حتى هنا ماشي. الا قال لي شنو هي ليماج ديال اش مثلا باغ لا ترانسلاسيون او اف، غنقول ليه جي، حيت اش جي كتساوي او اف. يعني هنا ولكن ما طلبوهاش. هنا قال لي كونستروير لو بوين كا اي جي لي زيماج ريسبكتيف. دونك قالوا لنا كا جي لي زيماج ريسبكتيف دو او اي جي، يعني على التوالي او اي جي. دونك هادي الاولى جي، يعني كا ليماج دو او، هادشي اللي نقصدو بريسبكتيف. حيت الا ما درتش ليك ريسبكتيف كاين اللي غيدير كا هي ليماج دو جي، جي هي ليماج دو كا، او ولكن ريسبكتيف يعني الاول مع الاول والثاني مع الثاني. دونك كا ليماج دو او، ها هي او باغ لا ترانسلاسيون تي. تي هي نفسها اللي درت بالاحمر كي ترانسفورم اف اون اي. اذا حنا كنكونو باراليلوغرام، ولكن نحترم لو سونس. ليماج ديال او ما غاديش تكون الفوق، خصها تمشي للتحت حيت هادي غادا للتحت. اذا كنعبر، غادي ندير باراليلوغرام، كنعبر هذا هكا، كنزيد نعبر او اف. هادوك لي بوين اللي كيهموني، لي بوين اللي كاينين تما. دونك هادي هي لو بوين كا، ها هي هادي. قال لك جي ليماج دو جي، هادي جي هادي بنفس لا ترانسلاسيون غادا هاك، يعني غنمشي عاوتاني نعبر هنايا اف اي ونجي نحط هنايا وندير لاغك، وغادي نجي نعبر هنا. كنشوف انا غير لي بوين اللي كيهموني، يعني انت الا تلفتي راه باينه فين غادي تجي، فهادشي يجي بلاصه من هنا. جات لك من هنا ولا هنا عرف راه عندك خطا. دونك هادي غنسميوها جي. دونك جي ليماج دو جي كا ليماج دو او. قال لك مونطري كو كا اي، اذا ديجا في لي دوني قالوا لنا او اف فيها 4 سنتيمتر. قال لك في لا كيسيون 2 دونك voir la figure 3 montrer que KI égale à 4. KI فين هي KI؟ KI égale à 4 سنتيمتر. واش غنمشيو نعبرو؟ لا. اذا KI العقل ديالها اش كيدير؟ شكون هي هاد كا هادي؟ كا هي ليماج دو او باغ لا ترانسلاسيون تي. اش كيعني هذا؟ يعني ان او كا كتساوي اف اي.
اش كيعني هذا؟ كيعني ان الرباعي باراليلوغرام. اش كيعني ان هذا؟ كيعني بان او اف كتساوي كاي، دونك كاي ايكال 4 سنتيمتر. شفتو كيفاش كنجاوب؟ كنشوف بدا لو بلان داش غنكتب. دونك ملي كنجي نكتب on a K l'image de E par la translation T اللي هي FE qui transforme FE. يعني أن K كنشوف الشكل ونكتب donc EK égale à FE. وهاد لي دو فيكتور égaux donc alors EKIF EKIF est un parallélogramme. Est un parallélogramme. D'où, par conséquent, KI, et le parallélogramme, les côtés opposés sont égaux. ont la même longueur égale à EF égale à 4 cm. هذه كتساوي هذه كتساوي هذه égale à 4 cm. غنمشي لا كيسيون 4. Montrer que KHG sont alignés. كنشوف بعدا KHG sont alignés. شكون هي هاد KHG؟ هادشي اللي كنطرح بعدا شكون هما هادو؟ K شكون هي هاد K؟ هي ليماج دو E. H هي ليماج دو E. G هي ليماج دو G. وهادو ils sont alignés حيت ils centrent comme E et G sont alignés. وملي هادو alignés علاش هادو غيكونوا alignés؟ حيت la translation conserve l'alignement. La translation هما اللي غيخلي حتى هادو يكونوا alignés. Donc اشنو غادي نكتبو؟ on a KHG KH et G sont les images de E et les images respectives يعني de E et G comme la translation par la translation T comme la translation conserve l'alignement. Donc E, KH, KH et G sont alignés. يعني هذا هو الجواب ديال l'alignement. La dernière question, déterminer en justifiant la réponse l'image de F et E par la translation T. يعني la même translation qui transforme F en E. كل point غندير ليه l'image ديالو. On a شكون هو l'image de F? L'image de F par T et donc l'image ديال F هي I. حيت كي ترانسفورم اف اون اي يعني ليماج ديال اف هي الا قال لك ترانسفورم ا اون بي يعني ليماج ديال ا هي بي اي ليماج دو غندير اي باغ لا ترانسلاسيون تي شكون هي ليماج ديال اي هي اش اي ليماج دو او باغ لا ترانسلاسيون تي شنو هي ليماج ديال او هي كا اذا ليماج ديال اف اي او هي اي اش كا. Donc l'image de F I E بهذا الترتيب هذا داكشي علاش رتبتهم F I E par la translation T et I H K هي الزاوية I H K وغيكون عندهم حتى la même longueur la même mesure. Donc هي هذه I H K. غنمشي ليكزارسيس 4. Donc عندنا لي كوردوني دي بوين درت لو روبير لان في لا كيسيون الاولى قال لك بلاسي لي بوين الا طلبوا لينا نديرو لي بوين د لا كونستركسيون نديرو ما طلبوش لينا ما كنديروش. دونك بلاسي لي بوين ا او موان 5 موان 2 الله يرضي عليكم راه كاين اللي كيجي كيقلب هنا على موان 5
موان كنبدا بلابسيس. لابسيس هنا بعدا غير في الارض عاد نطلعو للسما. الارض هو الاول. دونك موان 1 موان 2 موان 3 موان 5 موان 2 حيت عندها موان 5 موان 2 يعني موان 2 هنا و موان 5 هنا وخص تكون عندي لونغل دروا ماشي غير نجي ندير عشوائيا سيرتو في الورقه ديال الامتحان ما كيكونوش فيها المربعات. دونك كنحاول انا عندي هنا ليكير صغير كندير خط متقطع. دونك هذا هو لو بوين او هي لو بوين او. لو بوين اف 5 2 1 2 3 4 5 2 اذا نفس الشيء ولكن نرى لكم يكون التعامد كيما درت هنايا 5 انا درتها بيدي اف خص تكون هنا زاويه قائمه. لو بوين جي 3 7 1 2 3 و 7 الفوق 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 دونك تقريبا غتكون هنا 3 7 ياك 3 7 هذا هو لو بوين جي. لو بوين جي إذا عندنا او اف لي كوردوني ديالها 5 2 و جي 3 7 باش نبقاو خدامين بهم في ليكزارسيس كامل. دونك 3 7 5 2 موان 5 موان 2 كنفيريفيو ونعاود نفيريفي. يعني الا حطيتيها شي بوين خاطئ وبقيتي غادي في ليكزارسيس غتخربق. غنمشي ليكزارسيس لا كيسيون 2 détermine les coordonnées du vecteur EF. La question 1 هي هادي. لا كيسيون 2 إذا صافي غنحيد لو روبير ومبقيتش غنحتاجو في لا كونستركسيون ديال لي زوطخ كيسيون. دونك EF لي كوردوني ديالها هي XF الله يرضي عليكم ماشي XE كنبداو من هذا موان XE YF موان YE. دونك EF XF 5 موان 5 ردوا البال راه كاين جوج ديال هاد ناقص ديال القاعده ومع موان 5 هي بلس 5. YF موان نفس الشيء هنا 2 موان 2 هي بلس 2. دونك EF لي كوردوني ديالها هي 10 4 مزيان. كنجي لا كيسيون ديال لا ديستونس. كالكولي لا ديستونس EF كتسهل ملي كندير ديجا لي كوردوني الاحداثيات ديال لو فيكتور كيسهل عليا نحسب لا ديستونس. دونك ملي كنبغي لا ديستونس اش كندير EF عوض ما نكتب عاوتاني XF موها هما ديجا درتهم يعني X غندير 10 او كاري بلس 4 او كاري ايتيغال غاسين دو. غير لا لكم كاين اللي كيحيد الغاسين كيسحبو لا حيت هنا زائد غادي ما غيخليكش هاد الزايد هذا. دونك اللهم نحسبو هادي 10 في 10 هي 100 زائد 16 هي 116. دونك غاسين كاري 216 و اتونسيون ديرو غاسين كاين هنا كيتلف كيدير 20 10 à la puissance 2 هي 10 fois 10 4 fois 4. غنمشي لا كيسيون اذا ما باقيش غنحتاج هاد لو روبير غنحيدو. غنمشي لا كيسيون 4. لا كيسيون 4 غنديرها هنا لي كوردوني دو كا ميليو دو او جي. اذا اكس كا كاين اللي كيدير هكا راه حتى هادي صحيحه. الا درتي اكس هي ميليو دو او جي. دونك الا درتي اكس او بلس اكس جي سور 2 راه هكا صحيح. y e plus y g sur 2. Donc les coordonnées de cas sont xe moins 5 plus 5 moins 5 plus 3 il y a moins 5 plus 3 sur 2 moins 2 plus 7 sur 2. Donc les coordonnées de cas sont خسرت هنا 5 وربح 3 ماشي ناقص 8 خسرتي 5 ربح شي 3 يعني مشات لك جوج وإلا قسمتيها على جوج غتعطيك واحد مع ناقص هي موان 2 سور 2 هي موان 1. هنا خسرنا جوج ربحنا 7 يعني ربحنا 5 على جوج غنخليها 5 على جوج ما غاديش ندير فيها 2.5 ولا. دونك لي كوردوني دو كا هي موان 1 5 سور 2 حتى هي غادي ندخلها هنا غادي نمسح هنا حيت غادي نحتاجها ابخي كا موان 1. والله يرضي عليكم راه ماشي كنجاوبو راه
دابا دخلت راسي باللي هاتكا ميليو دو او جي، يعني كنبدا الشكل حيت نقدر نحتاج من بعد هادشي كامل وغادي نحتاجو. دونك كا هو ميليو ديال او جي. غنمشي لا كيسيون 5، غنحيد هادو. لا كيسيون 5 اشنو عندنا في لا كيسيون 5؟ déterminer, montrer que l'équation réduite de la droite EF est y égale à 2 sur 5x. كنسى هذيك l'équation كنجي ندير l'équation ديال اش اللي بغيت ديال la droite EF. donc on a EF y égale à mx plus p. هنا عندنا EF donc m est égal à ye ولا y f بحال اللي سبقتيه مزيان، غير اللي سبقتو الفوق كنسبقو لتحت. x e moins x f est égal y e moins 2 x f moins 5 هي moins 4 حيت خسرت جوج وخسرت جوج. هنا خسرت 5 وخسرت 5 يعني خسرت 10 وناقص على ناقص موان سور مون بليس 4 سور 10 هي 2 سور 5. غنقسم على جوج الفوق وجوج لتحت 2 سور 5. اصلا هما شنو طالبين لينا؟ طالبين لينا y ايكال 2 سور 5 اكس. راه الا ما خرجتش لك هاد 2 سور 5 هنا عرف راه عندك خطا، يعني خصك تعاود تفيريفي. دابا بقينا بي كوم ناخدو شي بوان من هاد لي كوردوني هادو باش نلقاو هاد بي هذا، حيت دابا y اش كيساوي 2 سور 5 اكس بلس بي. كنعوض غير ام ب 2 سور 5 خصني نلقى بي. اذا غناخد او لا اف بحال كنشوف شكون اللي ساهل. هادي فيها موان دونك غناخد اف. اف appartient à EF. donc غنبدل y donc YF égale à 2 sur 5 XF plus P. غنعوض YF ب 2 est égal à 2 sur 5 fois XF هي 5 plus P. نختزل ب 5 اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا 2. غنجيب هاد 2 لهنا موان 2 égal à P. donc 0 égal à P يعني P كتساوي 0. alors EF l'équation ديالو هي y égale à 2 sur 5x. وهادشي اللي كانوا طالبين، حيت الا خرجت لك بي كتساوي 5 ولا 2 ولا شي حاجه راه خطا، حيت اصلا هما بي خرجت لهم كتساوي 0. غنمشي لا كيسيون 6. لا كيسيون 6 montrer que la pente هو le coefficient des recteurs هو الميل عنده جوج سبيات مختلفين de la droite FG est moins 5 sur 2. إذا شنو بغينا M ديال اش؟ ديال FG. ومادام كنهضروا على FG يعني غنديرو YF moins YG sur XF moins XG. YF هي 2 moins YG 7 sur XF 5 moins 3. هنا خسرت 7 وربحت جوج ومشات ليا 5. هنا 5 ناقص 3 هي جوج موان 5 سور 2. واش هي اللي طالبين؟ باش الا كانت ماشي هي راه عندنا خطا. دونك هي هذيك ام اف جي. دونك ام اف جي كتساوي موان 5 سور 2. كنكتبها هنا حيت غادي نحتاجها مزيان. غنمشي لا كيسيون 7. لا كيسيون اول حاجه راه ديما كنشك كنقول علاش عاطيني هذه، اذا غنحتاجها من بعد. La question 7, on déduire que EFG est un triangle rectangle en F. هنا كاين اللي اوتوماتيكمون كيسمع triangle rectangle كيمشي يدير لا réciproque de Pythagore مزيان. EFG rectangle en F. EFG rectangle en F يعني خصني نحسب EG au carré FG au carré EF au carré. خصني نلقى EG au carré كتساوي المجموع ديالو، ولكن انا ما غنديرش هادشي. ملي قال لي اون ديدوير، هذيك اون ديدوير يعني غتستعمل داكشي اللي قبل، يعني غتحتاجو. ما كيعنيش انه الا درتي بيتاغور راه خاطئ، لا صحيح، ولكن كنلعبوا على الوقت. ملي قال لي اون ديدوير يعني باش يكون هذا ريكتونغل راه مجرد تكون هنا زاويه قائمه في اف غادي يكون لو تريونغل ريكتونغل. وحنا ديجا عندنا التعامد في ليكواسيون ديال الغوت كنهضروا على بيربونديكولاريتي. دونك شنو عندنا ام دو اف جي. on a M de FG fois M de EF, la pente ديال EF.
شكون هو اف جي هو موان 5 سور 2 اصلا داكشي علاش قالوا لنا بينو بلي كتساوي ولا بونط ديال هذه هي 2 سور 5 هنا 5 كتبقى لنا موان 1 هادشي كلشي مشى غيبقى لنا موان 5 وملي عطانا موان 1 دونك اف جي est perpendiculaire à EF وملي هما متعامدين وعندهم نقطة مشتركة F دونك alors يعني هذا مع هذا متعامدين هنا alors EFG est un triangle rectangle en F est un triangle rectangle en F. صافي انا جاوبت على لا كيسيون وكنربح بزاف ديال الوقت مع الحساب ديال لا réciproque de Pythagore. La question 8. Déterminer l'équation réduite de la droite delta. هو delta. إذا غنسميه ام بريم حيت ديجا درت ام قبل وغادي نسميها بي بريم. الدلتا ما عطاوناش دو بوان باش نستعمل بحال كيما درت قبل ندير ايكغيك اف موا ايكغيك ولا شي حاجه ما قالوش لينا الحاجه اللي قالوا لنا هو ان الدلتا باس باغ او او هو لو اوريجين يعني او ابارتيان ا دلتا ما عطاوناش ان اوتر بوان باش نديرو ايكغيك موا ايكغيك لا ولكن شنو عطاونا قالوا لنا الدلتا باراليل ا اف جي دونك اون ا دلتا اشنو كيعني انا الدلتا باراليل ا اف جي يعني عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور يعني ام بريم ديال الدلتا اش كيساوي ام ديال اف جي شكون هو اف جي موان 5 سور 2 يعني حتى هذا كيساوي موان 5 سور 2 دونك ليكواسيون ديال الدلتا شناهي y ايكال موان 5 سور 2 اكس بلس بي بريم وهنا طالبين لينا نلقاو قالوا لنا باس باغ او او اشنو عنده او 0 0 لي كوردوني ديال او هو لوريجين 0 0 كوم باش نلقاو بي comme O appartient à delta, donc 0, quand on doit y 0, x 0 égale à moins 5 sur 2 fois 0 plus p prime. هادي في 0 غنعطينا 0 لهنايا هذا في 0 كيعطينا 0 و 0 كيساوي بي بريم alors p prime égale à 0 وملي هادي 0 يعني y par conséquent وبالتالي l'équation de delta هي y égale à moins 5 sur 2x. Ça fait plus 0 يعني غتبقى ليك moins 5 sur 2. Vérifiez que le point K appartient à delta. باش يكون K appartient à delta شكون هو بعدا هاد K هذا غنخلي غير هاد l'équation هي اللي غادي نحتاج. إذا شكون هو هاد لو بوان K بعدا لي كوردوني ديالو شنو هما؟ إذا خصني نشوف لي كوردوني ديالو 1 موان 5 سور 2 إكس كا باش يكون كينتمي ليه خص إلا عوضنا إكس بموان 5 ب 1 إكغيك خصو يساوي موان 5 سور 2 إذا أون a موان 5 سور 2 فوا إكس غنبدلو ب 1 est égal à moins 5 sur 2 و moins 5 sur 2 هي YF مزيان دونك ملي كنعوضو اكس بهاد لابسيس وكنحسبوها لي كلها كتعطينا YF YK راه ابارتيان ما عطاتناش moins 5 sur 2 دونك نابارتيان با ولكن هنا في لا كيسيون راه ما قالش لك اسكو قال لك فيريفي غير فيريفي الا ما خرجتش لك moins 5 sur 2 راه انت عندك خطا يعني خص ضروري يخرج لك اكس اف الى عوضتيه ب 1 يخرج لك y اف كيساوي موان 5 سور 2 دونك هكا كنكونوا نقصرينا ليكزامان نتمنى انكم استفدتوا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.